غلطاتك والجوكر عرف بلي واعرة. قالوا لي غني وخلاص بلا وسواس سهلة، من خرجوا لي دوك الناس اللعب خلاص واعرة. l'ascenseur danger يكوني vengé ما يدي congé، الركا راهي avancée عليك يفونسي هربوا danser. يا خويا الصحرا تاني ماشي سهلة، حتى إذا عرضوك العرس وهو تاع الهبلة. الدنيا خبلة journée كحلة في الآخر تحلى كملك بالوعرة. الجوكر واعراري والجماعة الواعرة، يا وصباح واعرة عشية الليلة واعرة. خويا الهربة واعرة قالوا واعرة يا واعرة، كي تجي الضربة واعرة بدات وكملت كملك بالوعرة. السلام عليكم ومرحبا بكم في حلقة جديدة من الواعره. ريم غزالي عندها émission اليوم واسمها ريم مع النجوم، عرضت فيها واحد نحبوه بزاف اللي هو رضوان جعواني. رضوان وداير في بالو بلي انا تاني راني معروض لهاد l'émission. رضوان انا مانيش جاي لهاد l'émission، انا هنا على خاطر عندي mission باش نحكمك بالواعره. مساء الخير مشاهدينا ومرحبا بكم في حلقة جديدة مع تحويسة وقعدة مع النجوم مع ريم غزالي. اليوم ضيفنا تحبوه بزاف، الفنان الكوميدي والفكاهي. شكون عقلتوه ولا ما عقلتوش؟ هيك هنا قاعد رضوان. على بالي كاين اللي يحبوه في الديامون، في الكوبرا، كاين اللي يحبوه في حقه، كاين اللي يحبوه في دار البهجة، في دار البهجة، ومازال encore في رمضان راح تشوفوه ينور لكم الشاشة ويقتلكم بالضحك. رضوان مرحبا بك. ميرسي ريم، ça fait plaisir راني معاك ريم. واش صرا؟ ça fait plaisir نوضت لنا الريح ودوك حبست لنا الطوموبيل. جلالي مالح. واش كاين فارس؟ اش كاين؟ ها؟ لا او يما نتزقي انا. ما كاينش ال réseau فارس، انا ما جبتش علينا. ورانا في الصحراء تاني الشمس يزعق. الحمد لله. زهرك يا رضوان. الصحراء bon صافي. الطوموبيل راح طاحت en panne ما غاديش تنوض. راني قلت له هو يبعث لنا كاش électricien ولا problème تاع électricité، الطوموبيل ما حبتش تنوض. او كي نروحوا معاه changer un peu. شكون هذا؟ نعرفو. شكون هذا؟ نعرفو ولد البلاد. ولد بلاد؟ ولد البلاد ها. راني هضرت معاه يدخلكم هو البلاد. OK صح. يعرف الطريق. يعرف الطريق. خلصت علينا بال stop يا في الصحراء. السلام عليكم. oui هذا كاع الصورة نتاعك تاع الصباح. ما تحبش تنوض، ما تحبش تنوض، هانا عاودنا ولينا l'hôtel. لا هي صباح خير، قال لك صباح زعما برود وكاع تحوس حتى تكره. هما déjà البرود تاعهم تاع الصباح سخون، بصح دوك توصل بينا الشمس. كيما راكم تشوفوا راني مع الجنود تاعي، انا نستناو في رضوان جعواني. رضوان خيبت ظني فيك، راك راكب مع اكبر المهربين في الجزائر، وجد روحك انا جايين لك. شو هذه المنطقة كسبوها؟ ها؟ ما يهدرش. شيخ الو شو؟ شكون هذا؟ شكون هذا الشيخ؟ ما انا بس. معليش هاك راجل. بالله زدت علينا. واش نتحل؟ يا la police la police ريم la police. انزل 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 اهبط. مش انا مالك اهبط اهبط راني نقول لك. الزوج خونونا قعدوا هكا يهربوا بينا، حسبناهم راهم يزعقوا معانا، صح هما بصح غادي يدخلونا. تعملوا تهريب ولا معانا تعمل تهريب. انا كوميديا انا كوميديا انا كوميديا انا كوميديا. انزل. مش انا خاطيني تهريب، هما اللي هربوا انا ركبتنا لهم. يا كوميديا انا كوميديا تلفزيون في la télé. oui يا رواح رواح شي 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 كوميديا. كوميديا. شوف هنا شنو هادي؟ كاميرا. شو عندي؟ لا كاميرا شو لا تخلع مينو دينا الناس جنب شو. شوف هنايا شو حرام عليكم. هنا حكمناك بالواعر. كان حكمناك بالواعر ريم كانت معايا émission من قلت لك رضوان كان بايت معايا في l'hôtel parce que زعما انا ثاني invité وقلت له بلي انا حندير لك عفسه. شفت والله يطلب الساعة 4 تاع الصباح. تحويسه تاع 4 تاع الصباح زيد دوخه هذا كتر من الرقاو. هذيك الصح رضوان. قول حاجة للمشاهدين. merci beaucoup merci beaucoup كما خلعوني اللي خلعوكم ثاني نتوما. وهذه هي و vive شمسو خاطرش دار لي لقطة bizarre قعدوا يهربوا. انا فاشل، انا قلت بالك راهم خادمينه، هذا صمت قعد رايح قلت سير فيها واه فيك واحد يقول.